هننفذ المربع الجراني ده، شكله شيك وحلو. وهنبتدي على طول. اول حاجة هنختار الخيط اللي احنا هنشتغل بيه، وهنختار الابرة المناسبة للخيط دوت. هبتدي اعمل دايرة سحرية. انا بعمل الدايرة السحرية بطريقة السلاسل. هبتدي الاول هعمل عقدة البداية، وهجيب الابرة وهدخلها جوه العقدة كده، وهبتدي اشتغل 5 سلاسل. 1 2 3 4 5 سلاسل بالشكل ده. وهاجي في السلسلة رقم 1 اللي انا اشتغلتها، هخش فيها تحت الحلقة بتاعتها وهسحب الخيط، وهطلع من الحلقة اللي على الابرة. اكون كده كونت الدايرة اللي انا هشتغل جواها. هلف الخيط على الابرة وهرتفع 1 2 3 سلاسل. وشغلي كله هيبقى عبارة عن مجموعة غرزة عمود بلفة. هشتغل 3 عمود بلفة. هعتبر ال3 سلاسل الاولانيين دول عمود بلفة. هلف الخيط على الابرة وهخش جوه الدايرة وهسحب الخيط، وهطلع من حلقتين ومن حلقتين كده 2 عمود بلفة. هلف الخيط على الابرة وهخش جوه الدايرة تاني وهسحب الخيط، وهطلع من حلقتين ومن حلقتين. بعد ما بعمل كده اول 3 عمود بلفة، هعمل 1 2 3 سلاسل، وهكرر نفس الشغل تاني. هلف الخيط على الابرة وهخش جوه الدايرة وهعمل 3 عمود بلفة. شغلنا كله في السطر ده 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة، وهكون منهم 4 مجموعات. ادي تاني عمود بلفة، 3 عمود بلفة، هعمل 3 سلسلة، 1 2 3 سلاسل، وهلف الخيط على الإبرة وهخش تاني جوه الدايرة وهعمل 3 عمود بلفة. دي 1 عمود بلفة، لف الخيط على الإبرة واخش جوه الدايرة تاني في نفس المكان، هعمل 2 عمود بلفة، هلف الخيط على الإبرة واخش في نفس المكان، هعمل 3 عمود بلفة، وبعدين هعمل 3 سلسلة، 1 2 3 سلاسل. واخر مجموعة المجموعة الرابعة هلف الخيط على الابرة وهخش جوه الدايرة وهعمل 3 سلاسل. اول سلسلة، اول عمود بلفة، تاني عمود بلفة، وادي تالت عمود بلفة، وبعدين 3 سلاسل بالشكل ده. 3 عمود بلفة، 3 سلسلة، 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 وهقفل الشغل بتاعي. ال3 سلاسل الاولانيين اللي كنت ارتفعت بيهم هخش في السلسلة رقم 3، دي 1 2 ادي 3 في الحلقة بتاعتها كده، وهسحب الخيط وهطلع من الحلقة اللي على الابرة. ابقى كده قفلت الدايرة بتاعتي. هنبتدي نشتغل الدور اللي بعد كده. هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3 سلاسل. هشتغل ازاي؟ هشتغل عمود بلفتين. عندي هنا 1 2 3 عمود بلفة. العمود بلفة الاولاني هشتغل فيه غرزة الفشارة بعمود بلفتين. هلف الخيط مرتين على الابرة وهخش في نفس المكان اللي انا طالعه منه بالثلاث سلاسل، وهعمل عمود بلفتين. هطلع من حلقتين وهطلع من حلقتين وهطلع من حلقتين كده، يعتبر معايا 2 عمود بلفتين. انا عايزة اعمل في نفس المكان 5 عمود بلفتين. انا عملت 2، هلف الخيط على الابرة مرتين وهخش في نفس المكان واطلع من حلقتين ومن حلقتين ومن حلقتين. هلف الخيط على الابرة مرتين وهخش في نفس المكان وهطلع من حلقتين ومن حلقتين ومن حلقتين عشان اكون عمود بلفتين. كده معايا 1 2 3 4 عمود بلفتين. هلف الخيط على الابرة وهخش في نفس المكان وهطلع من حلقتين ومن حلقتين ومن حلقتين. كده بقى معايا 5 عمود بلفتين، 1 2 3 4 5 عمود بلفتين. اول 3 سلاسل كنت ارتفعت فيهم 1 2 3، هخش في الحلقة الخلفية بتاعتها كده. انا طلعت الابرة من الغرزة، هخش في الحلقة الخلفية بتاعتها بالشكل ده، وهرجع تاني للحلقة اللي انا كنت موجودة فيها وهسحب من ورا. ابقى انا كده كونت اول فشار بالشكل ده اهي.
هرتفع السلسلة وهلف الخيط على الإبرة مرتين تاني، وهخش في العمود بلفة التاني اللي موجود معايا، هخش جواه وهعمل عمود بلفتين واحد بس. هطلع من حلقتين وهطلع من حلقتين وهطلع من حلقتين. هلف الخيط على الإبرة مرتين وهخش في العمود بلفة التالت، وهكرر نفس الفشارة الأولانية في نفس الغرزة هشتغل فيها 5 عمود بلفتين. ادي 1 عمود بلفتين، هلف الخيط على الإبرة مرتين واخش في نفس المكان. ادي 2 عمود بلفتين، هلف الخيط على الإبرة مرتين واخش في نفس المكان. ادي 3 عمود بلفتين، هلف الخيط على الإبرة مرتين واخش في نفس المكان. ادي 4 عمود بلفتين، هطلع من حلقتين ومن حلقتين ومن حلقتين، هلف الخيط على الإبرة مرتين واخش في نفس المكان، وهطلع من حلقتين ومن حلقتين ومن حلقتين، وهطلع الإبرة. العمود اللي انا عاملاه في النص ده بعد الفشار انا ما بدخلش فيه، 1 2 3 4 5 في العمود الخامس اهو، وفي الحلقة اللي انا كنت موجودة فيها اهو، وهسحب الخيط بالشكل ده وهقفل عليها بالسلسلة. ابقى انا كده كونت 2 فشارة بتتكون من 5 عمدان في ما بينهم عمود بلفتين. هلف الخيط على الإبرة مرتين وهتنقل على طول للفراغ الأولاني اللي هيقابلني، هدخل فيه وهعمل 2 عمود بلفتين، 3 سلاسل 2 عمود بلفتين عشان نعمل التزايد بتاعنا بتاع المربع. عمود بلفتين، هلف الخيط على الإبرة مرتين وهخش في الفراغ بتاعي، هطلع من حلقتين ومن حلقتين ومن حلقتين بالشكل ده. بعد كده هعمل 3 سلاسل، 1 2 3 سلاسل، وهلف الخيط على الإبرة مرتين تاني وهخش برضو في نفس الفراغ، عشان كده أنا بكون الكورنر، وهطلع من حلقتين وهطلع من حلقتين تاني وهطلع من حلقتين، هلف الخيط على الإبرة مرتين وهخش في نفس المكان وهسحب الخيط وهطلع من حلقتين ومن حلقتين ومن حلقتين. أبقى كده كونت أول كورنر من كورنرات المربع بتاعي. هشتغل على طول بنفس الطريقة اللي انا اشتغلت بيها هنا، 2 فشارة بينهم عمود بلفتين، هلف الخيط على الإبرة مرتين وهخش في اول عمود. خدوا بالكم العمود ده بيبقى داخل لجوه شوية عشان ما نتلخبطش ونفك. بعد كده هنخش في العمود الاولاني العمود بلفتين، وهرجع تاني هشتغل 5 عمود بلفتين واقفلهم فشارة، وبعدين هعمل في العمود الثالث 5 عمود بلفتين وهقفلهم فشارة، وهكرر الشغل. ادي 2 عمود بلفتين وهلف الخيط على الإبرة واخش في نفس المكان. ادي 3 عمود بلفتين، هلف الخيط على الإبرة واخش في نفس المكان. ادي 4 عمود بلفتين، هطلع من حلقتين ومن حلقتين ومن حلقتين، هلف الخيط على الإبرة مرتين، اخش في نفس المكان وهطلع من حلقتين ومن حلقتين ومن حلقتين، وهطلع كده الإبرة وهعد 1 2 3 4 5، وهخش في رأس العمود بلفتين رقم 5 وهسحب الخيط وهطلع من نفس المكان وهقفل عليهم بسلسلة. العمود اللي بعد كده هشتغل فيه واحدة بس عمود بلفتين، هطلع من حلقتين ومن حلقتين ومن حلقتين. العمود بلفة رقم 3 هشتغل فيه 5 عمود بلفتين، وهفضل أكرر الشغل كده لحد ما أعمل ال4 أركان بتاعة المربع بتاعي. أدي 1 عمود بلفتين، أدي 2 عمود بلفتين، 3 عمود بلفتين، 4 عمود بلفتين، 5 عمود بلفتين، وهطلع الإبرة وهعد 1 2 3 4 5، وهاجي في العمود رقم 5 كده في الراس بتاعته، وهرجع تاني للحلقة بتاعتي وهسحبها وهطلع من نفس المكان وهقفل عليها بسلسلة بالشكل ده. هلف الخيط على الإبرة مرتين وهخش في الفراغ اللي بعد كده وهشتغل 2 عمود بلفتين، 3 سلسلة، 2 عمود بلفتين، وهفضل ماشية كده بنفس الطريقة لحد ما أكمل المربع بتاعي كله ال4 أركان. وهو ده أساس المربع بتاعي،
2 عمود بلفتين، 1 2 3 سلاسل، وهكرر 2 عمود بلفتين. ادي 1 عمود بلفتين، هلف الخيط على الابرة مرتين وهدخل في نفس المكان وهعمل تاني عمود بلفتين، وهستمر كده لحد ما اكمل المربع. كملت المربع بتاعي للاخر، وفي اخر زاوية عملت 2 عمود بلف، 2 عمود بلفتين، 3 سلاسل، 2 عمود بلفتين، وهقفل المربع بتاعي. هقفله فين بقى؟ شايفين الغرزة الفشارة اللي احنا عملناها المتكونة من 5 عمدان بلفة؟ جواها كده بيبقى فيه فراغ، بخش في الفراغ ده جواها وبسحب الخيط وبطلع بمنزلقة، ابقى كده قفلت المربع بتاعي. طيب هنكمل السطر التاني ازاي؟ هرتفع 1 2 3 سلاسل، وهلف الخيط على الإبرة وهخش في نفس المكان اللي أنا طالعة منه وهعمل عمود بلفتين، عمود بلف، أول عمود بلف. هلف الخيط على الإبرة وهخش في على العمود بلفة اللي بعد كده هعمل عمود بلف. هلف الخيط على الإبرة وهخش في غرزة الفشارة اللي بعد كده هعمل في القلب بتاعها اهو، الدايرة بتاعتها بتبقى اهي، بخش في القلب بتاعها كده وبسحب الخيط وبعمل عمود بلف. هلف الخيط على الإبرة وعندي بعد كده 2 عمود بلفة بتوع التزايد، هعمل في كل واحد فيهم عمود بلف. هوصل بعد كده للكورنر، هلف الخيط على الإبرة واخش في الكورنر وهعمل التزايد بتاعي بنفس الطريقة اللي كنا بنعملها في السطر تحت، لكن مش هيبقى عمود بلفتين، هيبقى عمود بلفة، 2 عمود بلفة، 3 سلاسل، وفي نفس المكان هنعمل 2 عمود بلفة. ادي 1 2 عمود بلفة، ده التزايد بتاعنا بتاع المربع. هيقابلني بعد كده 2 عمود بلفة، هشتغل في كل عمود بلفة عمود بلفة، وهفضل شغالة بنفس الطريقة لحد ما الف المربع كله. هلف الخيط على الإبرة واخش في الفشارة جواها وهسحب الخيط وهعمل عمود بلف، والعمود بلفة اللي ما بين الفشارتين فوقيه هعمل عمود بلف، وهلف الخيط على الإبرة واخش جوه الفشارة في القلب بتاعها كده وهعمل عمود بلف. هيقابلني بعد كده الاتنين عمود بلفة بتوع التزايد، هعمل عمود بلفتين، هعمل جوه فوقيهم كل واحدة في العمود بلفتين فوقيه، هعمل على كل واحد فوقيه عمود بلفة. هيقابلني بعد كده الفراغ، هعمل جوه الفراغ نفس التزايد، 2 عمود بلفة، 3 سلاسل، 1 2 3 سلاسل، 2 عمود بلفة، وهفضل شغالة بنفس التسلسل للأربع أركان كلها لحد ما هلف المربع كله بالشكل ده. كملت الأربع أركان بتاعة المربع بتاعي. هنقفل المربع بتاعنا ازاي؟ أول 3 سلاسل كنا ارتفعنا فيهم، هاجي في السلسلة رقم 3 في الحلقة الخلفية بتاعتها وهسحب الخيط وهطلع من الحلقة، أبقى كده كونت المربع بتاعي الأساسي. طيب انت عايزة تعملي المربع ده أكبر من كده، تكبريه أكتر من كده، هتمشي على كل الشغل بعمود بلفة، والتزايد بتاعنا هيبقى في الأركان 2 عمود بلفة، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة، يعني هرتفع من نفس المكان اللي انا طلعت فيه كده ب3 سلاسل، وهلف الخيط على الإبرة وهخش في العمود بلفة اللي بعديه وهعمل عمود بلفة، وهفضل ماشية بنفس الطريقة. كل عمود بلفة هيقابلني هشتغل فيه عمود بلفة، وهاجي في الكورنر بس هشتغل 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، 3 سلسلة، ادي كده عمود بلفة. فوق كل عمود بلفة بيقابلني بمشي بعمود بلفة. تقدري تكبريه بقى بالشكل اللي انتي عايزاه، عايزة تغيري الالوان برضو بالشكل اللي انتي عايزاه، وهنفضل ماشيين كده. فوق كل عمود بلفة هنعمل عمود بلفة، وهنيجي عند الكورنر. التزايد بتاعنا دايما في الأربع أركان بيبقى 2 عمود بلفة، ادي 1 2 عمود بلفة، 3 سلاسل، 2 عمود بلفة، 3 سلاسل، 1 2 3، وفي نفس المكان بدخل اعمل 2 عمود بلفة، ادي 1 عمود بلفة، ادي 2 عمود بلفة. ده التزايد دايما بتاعنا بتاع الكورنر، وبعد كده بشتغل على كل عمود بلفة بيقابلني عمود بلفة لحد ما بوصل بالمربع
بتاعي للحجم اللي انا عايزاه بالشكل ده. سهل جدا وبسيط، والغرزة بتبقى بارزة لان غرز الفشارات ديت غرز مجسمة بتبقى بارزة. انا عاملاها هنا بلون تاني عشان يبان قد ايه الغرزة جميلة واللي بتبقى بارزة لما بتعمل في الشغل ده. فمربع سهل ولطيف وسهل تنفيذه. نفذوا واشتغلوا، ولو كان في اي كومنتات او اي اسئلة سيبوها لي في الكومنتات وانا هرد عليكم. وده كان الفيديو بتاعنا للمربع الجراند.